البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناه ترافل باستا. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله لا فيديو ديالي تلقاكم بصحه وسلامه. كي درتوا مع هذا الجو، كي درتوا مع البرد، المهم كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم اليوم الفيديو ديالنا غيكون على انبوكسين ديال واحد الكوريي ديال شين. ان شاء الله غنوري لكم لي زارتيكل كاملين اللي وصلوني عاوتاني هذه المره. غير هو الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غيكون شويه مختلف. غنحل معكم الكوري هكا اون ديريكت، غتشوفوا لي زارتيكل كاملين، غتشوفوا دي زاكسيسوار. نورمالمون كنت كنوري لكم بزاف الحوايج، دابا جبت دي زاكسيسوار سيكان، لي زاكسيسوار اللي هما ديال الشعر، ديال التليفون، دي شوسور. الوغ خليكم معايا ان شاء الله تعجبكم لا فيديو، وغندير معكم تقييم ديال كل ارتيكل كي داير، واش زوين واش ما زوينش. بيان سور غنخلي الراي ديالي على كل حاجه. خليكم معايا ان شاء الله. ما تنساوش غنخلي لكم لي ريفيرونس لتحت في الديسكريبسيون. اللي ما عارفش منين يدوز ليها، راه كاينه اون فلاش لتحت هنايا حدا العنوان، غتلقاوها ضغطوا عليها غيخرجوا لكم كاع لي زارتيكل اللي خديت من شين، كل واحد بلو كود ديالو، باش تسهل عليكم المأموريه كيفاش تقلبوا على الارتيكل. المهم خليوكم معايا دابا باش نحلوا الكوري. انا ديجا حليت البوكس ديالنا. المهم ضربت ليلى قبل، كاينين هنا الحوايج بالحق غنخليهم حتى الاخر. نوريكم بعدا لي زاكسيسوار اللي طلبت. كاين هاد الكاسكيت بيضاء وجاي فيها هاد الموتيف هذا. نجربها لكم، شفتوها كي كتجي. المهم سامبل زوين، حتى البري ديالها زوين. الوغ كاينين هاد لي بانسو اللي خديت هما بواحد الثمن فريمون مناسب. فيه الفرش ديال العينين، ديال الاي شادو، ديال الهايلايت، وديال الفراجو، ديال الكونتور، وحتى ديال الفوندوتان. يمكن شي 24 بياس ولا 12 بياس ولا ما عرفتش، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 بياس. نوريكم وحده كي دايره هكا زاينين نوار، وهنا بحال فيهم ضوء صراحه حتى تبين. الوغ كاين هذا خديتو ديال الايربودز. نجيبو نقادو. الوغ كيف ما شفتو كتجي فيها هاد الكفر ديال الايربودز. عجبتني، كتقدروا تعلقوها بحال هكا في شي جاكيت ديالكم، في السروال. تقدروا تبروفيتيو من هاد السلسله اللي فيها، تقدروا تعلقوها في الساك. مهم فوالا ترانسبارونت، عجبتني هادي. الوغ طلبت هادو، كنت بغيت الفيليلات ولقيت هادو في جوج فيليلات مع لاستيك بحال قلتو غير غراتوي. شفتهم كي دايرين، كي كيجي جوج بيضين سامبل، وكيجي معاهم هاد لاستيك فيه تا هو لي بير البيضين. الوغ طلبت 3 ديال هادوك سكرين ديال بروتيكسيون ديال التليفون، كتسمعوا لانكاسابل. ايوا هادو سي دي زانكاسابل اللي هما نوار. دابا ملي كديرهم على التليفون نتوما تيبان لكم عادي، مي اللي حداكم تيبان ليه الظلام.
الوغ ما تيقدرش يقرا لي ميساج ديالكم. كنت ديجا كومونديتو من برا مي عييت من نسول عليهم هنا في اكادير. ما تيبيعوهمش هنايا، ما تيبيعوهمش اون فيت في المغرب. شفتو كيجي هو كحل. صافي كتركبوا التليفون ديالكم كيتسمى سبايس كريم. ايوا المهم باش حتى واحد ما يتجسس عليكم. ان شاء الله نركبوا التليفون ديالي ونوريكم كي كيجي. خديت هاد لي ستيكات حتى هما كديروا هذا ملي كتساليو كتحلوا هاد اللعيبه وكدوروها على الكوتشوبه ديالكم. فيها 3 ديال الشكالات حتى هما ثمنهم رخيص. لي زاكسيسوار عندهم كاملين رخاص. الوغ هادو سي دي غون كيجيو على هذا الشكل. صراحه عجبوني. فيهم هنا فوق الكحل كاين حتى في البيج، مي صراحه الكحل ديالهم زوين على البيج. كل حاجه كنصورها لكم غنخلي لكم سكرين حدايا وانا كنهضر انا لسه. الوغ خديت هاد الايلاينر. الوغ بالنسبه للايلاينر شفتو كيجي صراحه شفتو كيجي زوين. الديكور ديالو جاي هكا غليتر. نجربو لكم. جربتو في يديا لو تري ديالو هو هذاك الفوقاني رقيق. تقدروا تلعبوا به كما بغيتو. فوالا الايلاينر ديالهم صراحه كلشي كيشكروا في لي كومونتير. شفتو كيجي رقيق ستيلو فوتر ماشي كريم. هذا الكونسيلر اللي خديت. نحاول نحلو نشوف كيفاش دايره لا كولور ديالو. كيف ما شفتوا هذه هي لا كولور اللي خديت. هذه نمره 202 الاسكا. صبروا نقدها في صبعي نوريكم. كيف ما شفتوا الكونسيلر فريمون بيض. انا نورمالمون كنت بغيتو بيج، هذا بيض بزاف. الوغ بالنسبه للبنات اللي بشرتهم بيضاء يقدروا ياخذوه. وزعما راه ملي حطيتو على يدي فيه الكافر وكلشي، ولكن هاد لا كولور ما تجيش معايا نهائيا. كي دار هكا جنيب حتى الموديل اللي يلا خرج. ودارين فيه بحال دوك الرسيمات ديال فيرزاتشي. سنحط لكم حتى لا فوتو ريال ديالو باش تشوفوا كيفاش كيجي. الوغ هاد لا باليت واعره نعيم نشكر لكم فيها حيت فريمون لي كولور ديالها خطيرين. شوفوا هذا البلاستيك شوفوا لي كولور عجيبين. حتى البيغمونطاسيون ديالهم زوينه. شوفوا يعني قصت مره واحده وسقات فيها لا كولور. وميم لي كولور ديالها زوينين، الالوان ترابيه وديال هذا الفصل هذا اللي حنا فيه. ورخيصه ما وصلش 100 درهم. ايوا خديت هاد لي طاتو فيهم بزاف ديال الرسمات دوك اللي كيتلصقوا. الناس اللي ما كيديروش لي طاتواج وتيعجبوهم بحالي. زوينين. حتى لي بري ديالهم رخاصين على
على المحلات. انا هاد الحوايج كنسالي نصور لكم الحوايج كاملين مره واحده، نحل معكم كل حاجه بوحديتها. الوغ كاين هاد الصيفات، شوفوا هاد لو صاك حاول نعملو باش يبان لكم لا فورم ديالو. شوفوا كي كيجي تيجي زوين صراحه في اللبسه، صغيور و ميم طون كيهز شويه. تقدروا تحطوا فيه التليفون ديالكم ساهل صغيور. كاين هذا كاين هذا، راح شريتهم كلهم تقريبا نفس لو ستيل، حيت هذا لو ستيل اللي خرج. شفتوا حتى هو كي كيجي كيجي وباقي راه خاصو يتنفخ باقي، حيت راه هو واخا كبير على هاد لو في. خديت فيه هذا حتى هو صراحه هذا كان كيتحاب ليا واش روج ما يخرج شويه بحال غوز بحال الكولور ديالو ما عرفتش كي دايره. هذا صراحه ما عجبنيش بزاف، عجبني الشيبي ديالو ما عجبتنيش هاد لا كولور بزاف. شفتوا كي كتجي حتى هي نفس صاك الشيبي، نفس لا طاي. الوغ شريت هذه على ود لي بغوس، عجبتني. شفتوها كي كتجي زوينه، اللون ديالها برونز، صراحه لا كولور ديالها زوينه، حتى مفينيه مزيان، مصبوغه مزيان ديال الحديد. الوغ بقاو هاد لي طالون، واحد الطالون طالون نيت. شوفوا قداش راه كومبونسي بزاف من القدام. خديتو هكا على ود العراسه ديالتهم، حيت حنا متر ونص خاصنا نطلعوا شويه للفوق. ايوا جاني شويه مزير، نورمالمون كناخد 36، هذا خديته 37 ومع ذلك صبعي فيه جا مزيان. راه صراحه انا عاودي صراحه انا التجربه ديالي صراحه انا التجربه ديالي صراحه مع الصبابط و لي زيسبادغي في شين كارثيه. ديما كنتلاقى لا بوانتور مضيقه على رجلي صغيره، ومع ذلك كيجيوني الصبابط مزيرين. انا غادي ثالث مره كنشري شي حاجه وكنلقاها مزيره، يعني خاصكم تاخذوا لي بوانتور كبر منكم. ايوا فوالا لقيتو هذا صراحه سولدي وخديتو زعمت عليه، عجبني مفيني وكلشي، ولكن كما قلت لكم جاني شويه مزيان. صافي سالينا من لو بوكس. انا شوف معاكم هاد الحوايج، نسيت هاد الصاك حاطه هنايا، هذا عجبني واعر، وصراحه يمكن اغلى صاك خديت فيهم، يمكن داير شي 150 درهم ولا ما عرفتش شي حاجه بحال هكا. المهم غنتاكد لكم لو بري، غنحطو لكم دو كوتي. عجبني غزال، لا كاليتي ديالو زوينه، حتى لا كاليتي ديال الجلد ديالو زوينه. تبقاو تلبسو هكا اولا هكا، وكبير من الداخل، فيه جوج ديال البلايص، و دو بلوس فيه هاد السلسله اللي في الوسط تقدروا ديروا فيها الفلوس ولا شي حاجه. جيم بيان، جادور.
حتى لا كولور ديالو زوينه. شوفوا تقدروا تلبسوه اوسي بحال هكا. عجبني هذا بزاف. وصلني هذا ديال سبور، تقدروا تلبسوه تحت من لي جاكيت ديال لي سورفيت. جاي فيه واحد السنيس لهنا من الوسط وجاي ان بو امبوري. هادو ديال سبور. كاينه هاد لا شوميز اللي خديت، شوفوها راه انا طالبه فيها سمول وفريمون كتجي واسعه، هي اصلا اوفر سايز. سمول وجات هكا واسعه، نص كيجي فيها لون نص لون، ومعاها لا سانتور ديالها. دابا نجربها لكم من بعد. نقدر ندير لكم واحد لا فيديو مخصصه غير نجرب لكم فيها هاد لي زارتيكل اللي وصلوني لي هما الحوايج باش تشوفوهم كي كيجيو في الواقع. الوغ هذا ديجا كنت خديت فيه البيج وديجا صورت لكم في واحد لا فيديو، كثرت ما عجبني خديت فيه هاد لا كولور هادي شيبيه سخيخنين و en même temps هكا دمي سيزون. الوغ هاد السروال ديال الكوير، شفتو كحل راكم عارفين هاد لو ستيل كيجي زوين في وقت البرد. خديت فيه ان ميديوم صراحه كبار، ما جاش مزير، ما جاش صغير عليا بغيت نقول. وهذه بحال هذيك البيسه اللي كنت ديجا وريت لكم في واحد لا فيديو، غير هذه مسدوده، اخرى كانت هكايا محلوله نتوما كتحسموها. هذه او ديالها هكا داير سامبل مع السروال ديالها. صراحه لا كاليتي ديال الثوب خطيره. انا ندوزو لهادو. خديت هاد المينيه شفتهم فريفرات هكا ديال النمر. بغيت نلبسها صراحه مع ان كول مونطي احمر هكا باش تخيلتها، وغنشوف تنجي نجربهم لكم ونشوف كيفاش. هذه المينيه الثانيه، مينيه بيج ديال عرفتو سمي كوير ولا اللي بغيتو، المهم ماشي ديال الثوب. حتى هي كتجي مفرفره، ولي بري ديال هاد المينيات صراحه ما غاليينش. المينيه الثالثه اللي خديت هي هذه. صراحه خديت هاد لي كولور اللي كيتلبسوا بزاف مع كاع لي كولور، كيتواتاو مع كاع لي كولور، بحال البيج بحال لو نوار. وهذيك ديال النمر صراحه قلت لكم تشهيتها لبسها مع الكحل، حتى هي مفرفره. راح هادوك اللي عندي كاملين كيجيو لاصقين على لو كور، الوغ قلت علاش ما ناخذش هاد لو ستيل حتى هو ما كاينش عندي. وخديت ديكول مونطي باش نبقى نلبسهم هكا مع هاد المينيات. خديت هاد الكول مونطي هذا مارون، و لي مانش ديالو واسعين، هذاك لو ستيل اللي خارج دابايا هكا باش نبدلو شويه لو ستيل وصافي. كاين هاد لو بلون حتى واحد مقني لي ديتاي اللي فيه، خديتو هكا طالع شويه، وفيه هاد اللعيبه في الكتيفات هكا طالعين فرفرين في الكتيفات. عجبني هاد الديتاي اللي كاين في الكتف هكايا طالعين. اي فوالا
خديت واحد في الموطا، هذا جو بخا خديتو سامبل، خديتو سامبل في غير هذا في لو كول، هذا لو ديتاي في لو كول وفي الكمام. ولي كولمونطي ديالهم صراحه ما غلطش بزاف هادو، مي لي بري ديالهم كونفنابل، تقدروا تلبسوا فوق منهم شي جاكيت هكا. الوغ هادي كنت شفت نهى نبيل لابساها، ديك الموديل الكويتيه و فاشينيستا بلوتو فاشينيستا، وعجباتني زوينه في اللبس. هذه كتجي طاي ستاندار، حيت انا اصلا الاستيك ما فيهاش هي سمول ميديوم لارج، نو كتاخدو طاي ستاندار، والكمام راه اصلا واسعين. حتى هي ان شاء الله ندير لكم اون فيديو نجرب لكم فيهم هاد الحوايج. الوغ بقات غير هادي طابيه ديال الدخله ديال الدار، صراحه خديتها على ود الباب، بقى فيا حيت ديال الفوغيغ حنينه ماشي ديال تحطها في الباب، بيت فاصا غنحطها الوغ كيف ما شفتوا فيها هاد الديتاي ديال ديبارتشر و ارايفل بحال ديال المطار زعما، عجبتني صراحه. ما كنتش متوقعاها تكون هكا ديال الفوغور. وتخيلوا حنايا نديرو طابي ديال الفوغور عند الباب كنت عرفتي راه شحال هادي باش شريتها وحطاها، مي غنحطها قدام الباب حيت انا هكاك لا شاريها. بقات فيا مسكينه حنينه ايوا هادشي اللي كاين، هادو هما لي زارتيكل اللي خديت، كنتمنى يكونوا عجبوكم. صراحه كاع لي زارتيكل عجبوني كاع، زعما ما مصدوماش من حتى شي حاجه من غير هاد لابولار ديال هاد الصاك. مي بون غنهزو بيان سور، ما غاديش نلوحو ولا شي حاجه، شوف شي حاجه اللي جايه معاه وغنلبسو معاه. ري انا كنت جو ماتوندي لشي صاك اللي هو احمر ولا قرونه، يا حمر ولا قرونه، مي تصدمت صراحه من اللون، حيت ما هو غوز ما هو كريم ما هو والو، حتى شي حاجه ما كيشبه حتى شي لون. صافي فوالا هادشي اللي كاين. كما قلت لكم غندير لكم اون فيديو ان شاء الله اللي غنقيس لكم فيهم هاد الحوايج باش تشوفوهم كي كيجيو، تشوفوا لا طاي ديالي كيفاش جاوني زعما لي ميجور مع لا طاي ديالي، باش تعرفوا حتى نتوما شنو غادي تشريو، اش من طاي غادي تقدكم. ولي زاكسيسوار حتى هما وريتهم لكم زوينين. حاجه وحده اللي هما السناس الطوانغ وداكشي، صاحبتي ديجا مجرباهم قالت لي دغيا كيمشي ليهم اللون، غير هو حاجه وحده لي زاكسيسوار ديالهم رخاص، يعني تقدروا تاخذوا دي باغ ب10 دراهم، سناسل ب20 درهم 30 40. الوغ واخا كاع مشى ليهم اللون با سوسي، يعني ماشي شي حاجه اللي غاليه، وعندهم بزاف لو شو. وهادشي اللي كاين. كنتمنى لا فيديو ديالي تلقاكم على خير، وخليت لكم الراحه. نشوفكم ان شاء الله في لا فيديو الجايه. بيزو.